السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. غادي ندير لكم ميكانيك دو بوان سيستيم دو كوردوني لي بارتي 2 réalisé par Essam Zaid. غادي نشوفوا لي كوردوني سيلندريك دو M رو et phi et Z. غادي نشوفوا لو بلان دو ترافاي. عندي غادي ندرس نديتيرمينو لا بوزيسيون au M, la vitesse de M et l'accélération de M. هنا غادي نشوفوا شنو هما الكوردوني سيلندريك، كيفاش غادي نخدم به، شنو الهدف ديالو. غادي ناخدو واحد الروبير ريفيرونسيال X, référentiel Y, référentiel Z et l'origine, et amener la base G et K et I. هنا غادي ناخد هاد لو تور، هاد لو تور هو غادي يكونترولي لو بوان ام فين كاينه، هو غادي يعطيني الاحداثيات ديال الكوردوني سيلندريك ديال لو بوان ام. مثلا ناخدو واحد المثال، نفترض ان ام كاينه في لو بلان اكس او y. عندي واحد لا ديستونس هادي نسميوها رو تي ان في هاد اللحظه هادي. كاينه واحد الزاويه هنايا اللي لاصقه، الزاويه اللي ملاصقه مع لاكس او اكس اي هاد لا ديستونس هادي اللي كتسمى في تي. الوغ هاد لو تور هذا غادي يصيفط ليا الميساج باش يعرف ان ام فين كاينه، خاص يصيفط ليا الميساج ديال لي كوردوني سيلندري. هو صيفطو هنايا، غادي يقرا ليه بلا كيشوف انه غادي يشوف بلا ان ام كاينه في غو تي ان في تي ان زيرو. ناخدو اكزومبل تاني، نفترض هاد لا بوزيسيون هذا عندي واحد لا ديستونس من هنا لهنا هي غو تي دو. الزاويه هنايا اف لي دو ملي وصلت في هاد الانستون كتشوفوا ان لو تور باش يقرا ليا هاد الميساج، باش يقرا الميساج ديال ام فين كاينه اكزاكتومون بلي كوردوني سيلندريك، كيصيفط ليا هاد لا باز هادو باش يقرا لي ميساج. ملي كيصيفطهم ليا كيقرا لي الميساج بلا ام كاينه غو تي دو في تي دو زي تي دو. هادو سي سون دي كوردوني سيلندريك. دابا ملي كنشوفو هنايا انه ان ام ملي كديبلاصا كنشوفوها كتشكل كدير واحد الشكل ديال الموفمون كيتسمى موفمون هيليكوادال. كيتسمى الموفمون هيليكوادال اللي هو قريب صراحه السيستيم، قريب للسيلندر، يعني بريسك قريب. يعني كيبان لكم ان قريب ملي كدير لا موفمون سور لاكس او زد، ديك ام اللي كديبلاصا يعني كتشكل ليا في الاخر سيلندر. داكشي علاش جات من تما جات الكوردوني سيلندريك. دابا غنشوفو كيفاش كنديرمينيو لا بوزيسيون او ام. كتشوفوا لا بوزيسيون او ام دو لا با سيلندر. غادي ناخدو ان بوان ام اي روبيري بار لي كوردوني سيلندريك رو في اي زد. غادي نشوفو هنا الشكل كما كتشوفو معايا الشكل هنايا. عندي ام هاد لو بوان ام غادي نسميها سي ان بوان اوكسيليير، يعني هي بوان مساعده باش نلقى ليا ام، باش يسهل ليا الام فين كاينه. هانتوما نشوفوا معايا هنا كما كتشوفوا ان في محصوره من 0 و 2 بي، يعني كدير الدوره كامله. وبالنسبه لغو سي ان غاسين اكس كاري بلس ايغريك كاري. هانتوما كما كتشوفوا ان لو بلان او اكس ايغريك هاد لا ديستونس او ام كتشوفوا هنايا غادي عطاني واحد بحال الشكل ديال الكاري، يعني داك البوتينوس ديال التريونغل كيساوي تريونغل كيعطينا كيسيباري دو تريونغل، وداك البوتينوس ان سول تريونغل كيعطينا غو كيساوي راسين اكس كاري بلس ايغريك كاري. سي بون. عندنا او ام. باش نوصل انا او ام غادي ندير واحد لا غولاسيون شال اللي هي او ام بريم. هي غادي ندوز او ام بريم ام
ام. علاش انا اختاريت هاد ام؟ انا علاش؟ حيت انا قال لك دون لو كوردوني سيلندريك، بحال قلتي الطريق ديال الكوردوني سيلندريك. باش ندوز لام بلو كوردوني سيلندريك خصني ضروري ندوز من هاد الطريق هادي، غندوز من ام بريم عاد غادي ندوز لام ام بريم. كما كتشوفوا هنايا ان او ام بريم كما كتشوفوا هي غو اموني واحد لو فيكتور انيتير او غو بلوس هنايا سي ان زد. زد هي هادي، سو سون باراليل زد و زد. كما كتشوفوا ان لي زيليمون كلهم فاريابل، يعني il dépend دو طون، يعني كيتغيروا. دابا غنشوفوا لو ديباسمون اليمونتير دو فيكتور او ام دو لا باز او رو او في او زد. كما قلت لكم في داك الفيديو الاول ديال الكوردوني سيلندريك، لا ديفينيسيون ديال الديفيرونتيال ديال الفيكتور رو او في او زد اللي هي لا ديريفي او ام على او رو دي او رو زائد لا ديريفي او ام على دي او في فوا دي في زائد لا ديريفي او ام على رو زد على لا ديريفي بارتيال زد دي زد. كل وحده غادي نحسبوها. عندي لا ديريفي او ام باغ او، غادي تشوفوا معايا لا ديريفي بارتيال ديال غو، كتشوفوا هذه هي او ام، غو او غو زائد زد او غو. كتشوفوا اول حاجه اللي قلت لكم في الفيديو الاول، اللي ما شافوش رجع لي، غادي نحطو في لا ديسكريبسيون صابله. عندك انه بالنسبه لفي و زي سون دي كونستون، سي بون. هنايا غادي تبقى ليا غو و غو، هادي غتمشي ليا سون دي كونستون، مزيان. الوغ كما كتشوفوا معايا هنا بحال قلتي اشتقاق ديال دو برودوي ديال لي دو فونكسيون فاريابل. ها هو غادي نسيباريهم هنايا كما كتشوفوا لا ديريفي بارتيال غو فوا غو زائد غو فوا لا ديريفي بارتيال في لو فيكتور او غو. كما كتشوفوا معايا ان كما كتشوفوا معايا ان لي فيتيس واخا ان لي فيكتور يونيتير ديال او غو، لي فيكتور يونيتير ديال او غو راه فاريابل، زعما كيتحرك. مي شكون اللي كيحرك ليا، سميتو، شكون اللي كيحرك ليا هاد اوغو؟ كتحركها ليا هاد الزاويه هادي. يعني ميمكنش ليا ندير اوغو على لا ديستونس. لا ديستونس راه ما كدير ليا والو، يعني زيرو. كنتمنى تفهموا هاد لابارتي هادي. الوغ دونك لا ديريفي ديال او ام على اوغو كتساوي فيكتوريال اوغو. غادي نشوفوا لا دوزيام. عندي هنايا اون لا ميم شوز. هنا شنو قلت لكم؟ او ام لا ديريفي او ام على لا ديريفي او ام في لا ديتا او ام على ديتا دو في، يعني يعني غو و زد سون دي كونستون. كتشوفوا هذه هي او ام، دونك هذه غادي تمشي ليا، غادي يبقى ليا كتشوفوا غو كونستون غادي تخرج. اش غيولي؟ غتولي هانتوما هنا غادي نديكومبوز، غير يبان لكم لا ديريفي ديال غو لا ديريفي ديال لا ديريفي بارتيال دو في في غو، كتشوفوا انها كتساوي زيرو، حيت ان غو إلي فيكس بارابور ا في. سي بون. زائد غو دي او في دي او غو ديال لا ديريفي على دي في. كتشوفوا هنايا ان كما قلت لكم في قبيله ان او في شكون هي نورمالمون راه فاريابل. كدير واحد، كدير زعما لا موفمون، كتبع ام فين ما مشات، فين ما كديبلاصا ام كتبعها. دونك عندي او ام شكون اللي كيديبلاسيها؟ كتبلاسيها هو لون. غتشوفوا معايا هنايا هذا هو الشكل اللي درنا قبيله. نشوفوا غادي نرسمو هنا واحد الشكل غادي ناخدو سولومون هاد لو بلون هذا. شوف غادي نرسم غير هاد لابارتي هادي كيف تشوفوا معايا هنايا او اغريك جي. هذا هو امبريم. ها غادي خديت هاد لابارتي، شوفوا معايا هذا هو هذا او ام بريم. هنا هو غو amener un vecteur unitaire O. كما كتشوفوا ان الفيكتور unitaire سي فيما حطيتو هنا راه لا ترانسلاسيون، يعني حطيتو هنا درتو هنايا ماشي بان ليا.
كما تشوفوا ان اوفي الي perpendiculaire مع اورو. ils sont la même dans la base coordonnée cylindrique. هنا الزاوية في، هنا الزاوية في. اوكي دابا إلا بغينا نلقاو اوفي اورو اون فونكسيون دو في. كتشوفوا معايا اورو إلا درت ليها الاسقاط في الاي كتشوفوا ان الزاوية كاينة، دونك لا كوسينوس في ولا ميم ديريكسيون. نفس الشيء بالنسبة لأورو، درت لا ديريكسيون، درت البروجيكسيون في اللاكس او إيكغيك، كتشوفوا لا ميم ديريكسيون مع جي اي مكايناش الزاوية، دونك سينوس. لا ميم شوز بوغ اوفي. اوفي شوفوا معايا مزيان هنايا، اوفي كتشوفوا اوفي إلا درت لها الإسقاط على إكس كتشوفوا أن الزاوية مكايناش، وحتى لا ديريكسيون انفيرس ديال الاي، دونك موان سينوس في. ردوا البال. دونك الا درت الاوفي اسقاط ديالها على ايكغيك شو كيبان ليا؟ كيبان ليا ان لا ميم ديريكسيون مع جي اي لونغل كاينه، دونك بلوس كوسينوس في. الوغ دونك ديك لا ديريفي او ام ديال دي في زائد غو دي اورو دو في. غنشوفوا هاد اورو غادي نحولها هنايا، غادي نحولها شنو غتعطيني؟ غو لا ديريفي ديال تي او في كوسينوس في اي زائد سينوس في. كتشوفوا ان في غادي نديرو الاشتقاق سولومون اللي فيهم في. كما كتعرفوا ان اي و جي سو دي فيكتور كونستون، يعني با فاريابل، كيبقاو انشونجي. اوكي هاهي اورو، دونك إلا درت لهم الاشتقاق ديال هادي شغتعطيني موان سينوس في، وهادي غتعطيني كوسينوس في. كيما كتشوف هاد اللي هي اوفي، هاهي شفتوها. الوغ لا ديريفي او ام على دي في كتساوي غو اوفي. غادي نشوفو الثانية راه باينة. كتشوفو لا ديريفي او ام على دي زد، هادي هي او ام، دونك غادي يمشي ليا هذا، غيبقى ليا هذا، دونك اللي هي او زد. الوغ لا ديريفي ديال دي او ام غو في زد، ديك لا ديفيرونسي اللي شفنا غادي نكتبو الشكل. وهنا هاد او لي ريزولتا اللي لقينا اون ريزولت كو لا دي او ام غو في زد اللي كتساوي هاد لاكسبرسيون هذا. لي دي كنتمنى انكم متحفظوهم باش تعرفوها منين جات، يعني اغلبيه الناس كيبقى يحفظوا، راه هاد القضيه ما مزيانه الصراحه. يعني الحاجه خاصك من الاحسن تعرف منين جات ولا تحفظها. ديبلاسمون اليمونتير ديال دي او ام، شنو قلت لكم في الفيديو الاول؟ غادي ناخذ سولومون دي اورو غو دي في اي دي زد، سي بون. لو فوليوم شنو قلت لكم هنايا؟ الفوليوم هنا عندي 3 ديال لي زيليمون، غو دي اورو دي في دي زد، يعني غادي يعطينا باراليليبيد. الا كانوا هاد لي زيليمون عندهم نفس لونغور، نفس ليكسبرسيون، غادي يعطيني لو كوب، سي بون. La vitesse de m de la base cylindrique au phi euro EZ. كتشوفوا لي فيتيس كما كتعرفوا، هاد R سي ان او اي جي كا فيكس، repère fixe. دونك لا ريلاسيون، لا ميثود باش نحسبوا لا فيتيس كاينين دو ميثود. لا بروميير ميثود كتشوفوا ديك هادي شنو هي؟ هادي هي دي او ام ديجا اللي لقينا، هي واحد على تي، كتسهل لي الامور. ملي كندير انا لا ديريفي هاد تي ملي كندخلها هنايا كندخلها سولومون اللي فيهم تي اورو. هادشي ميمكناش واخا هي فاريابل، مي مندخلهاش مع، غادي تدخل معاه هنايا تي دي في دي زد لا ميم شوز كيما كتشوفوا اللي هي غو بوان اورو زائد غو في زائد زد بوان او زد. غادي نشوفوا لا ميثود تاني شنو كتقول. غادي نبدا من هنا هاد لا بوزيسيون هادي،
شنو عندي؟ غادي ندير لا غولاسيون ديك اللي شفنا دو فيان، غندير لا ديريفي هنايا، ها هو هنايا لا ديريفي، سي بون. لا فيتاس هي هنايا هي كنشوفو كلهم هذا فاريابل، هذا فاريابل، فاريابل، هذا نو. سون فاريابل قلت لكم il se dépend de temps. هنا نفس الشيء هنايا، هنا الاشتقاق هنا دو برودوي، داكشي اللي درتها دي اورو على دي تي فوا اورو زائد غو دي اورو على دي تي زائد دي زد على دي تي او زد، اللي هي كتشوفوا معايا هنايا دي اورو على دي تي ما عرفتش شحال كتساوي، ولكن انا ديجا شنو باش تبان ليا ديجا حسبتها، يعني دي اورو على دي في فوا دي في على دي تي، هذه ديجا حسبتها. اللي شنو لقينا فيها كترجعوا الفيديو غيبان لكم دي اورو على دي تي لقيناها اللي هي غو في بوان او في. دونك لا فيتاس ام على ار كتكتب لي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نمشيو لاكسيليراسيون دو ام دو لا باز سيلندريك او رو او في او زد. كتشوفوا معايا لاكسيليراسيون يقدر نكتب هاد لي ديريفي ديال لا فيتاس ام بارابور ا ار زائد لا ديريفي سكوند ديال لا بوزيسيون او ام، اللي هي كتشوفوا معايا ا غادي ناخدو ديال لا فيتاس، ها هي هادي لا فيتاس على دي تي اشنو كتعطيني. غادي ندير لهم الاشتقاق، شوفوا معايا مزيان هنا هذا فاريابل هذا دو برودوي اشتقاق، هادي 3 كتشوفوا هنايا راه 3 ديال الاشتقاق هنايا، يعني غادي ندير شوفوا معايا يعني خصكم دابا الاشتقاق تعرفوا لي صراحه زائد زد بوان او زد. شوفوا معايا لا بروميير اللي هي هنا، شوف هي 2 بوان او غو زائد غو بوان، ها هو الشيء ديال الثانيه. غادي نمشيو هادي 3 غنديرو 3، غندير الاولى غو بوان في او في زائد غندير اشتقاق ديال هادي غو في 2 بوان او في، هادي الثالثه غادي ندير في غو فوا في بوان فوا دي او في على دي تي زائد هادي الاشتقاق الثالث الاشتقاق الثاني، سي بون. هنا كما لقينا ان او في كتساوي هادو غادي نستعملوهم موان سينوس في زائد كوسينوس في وغو في زائد، سي بون. كنشوفوا ان دي او في الى دي تي دي او في الى دي في دي في الى دي تي، هذه غادي ندير لها الاشتقاق ديالها، ها هي هاد اش تعطيني. هانتوما شوفوا معايا الا درت لي الاشتقاق ديال موان سينوس في شحال هي موان كوسينوس في، ها هي كوس هي موان سينوس في، وموان غادي تخرج وهاد في هي هادي. دونك كما كتشوفوا ان هذه هي اورو، دونك غتساوي ليا تي او في على دي تي موان في بوان اورو. الوغ لاكسيليراسيون غادي تكتب لي على هاد ليكسبرسيون غادي نكومبوزيوهم كل اورو مع او في، غادي نفاكتوريزوهم غادي يبان لكم ها هما هذا هو الشكل، يعني هي الورقه والستيلو غادي يبان لكم. دابا لا بوزيسيون او ام دون لا باز بولار، يعني بولار ça veut dire ان زد ان داك ريست سولومون في لو بلان اكس و y، c'est-à-dire que z égale à 0، يعني غادي ناخدو لا بوزيسيون او ام كتساوي غو او غو. ها هو كما كتشوفوا هنايا ان اي بريم هي داك الشكل اللي شفنا اللي هي نيت كوانسيد ا ام، فهاد سي ان كا في لي كوردوني بولار، c'est-à-dire la vitesse غادي نحيدو سولمون زد، داكشي اللي لقينا ليكسبرسيون اللي لقينا لاكسيليراسيون داكشي اللي لقينا غادي نحيدو غير سولمون زد. لا فيديو راه ساهله، لا بارتي 3 غادي يكون على الكوردوني سفيريك ان شاء الله. بالنسبه لهذا الفيديو كنتمنى تبارطاجيو الناس اللي عندهم لا ميكانيك دو بوين. ان شاء الله نشوفكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله في لا بارتي 3.